بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما.
اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما